موبايل. لحظة مش حوقفي، لحظة خليني بس نرجع نعيد معلش. والله لو نطقت قولا يجرحني أنا الغريق فما خوفي من البلل، لكنما قولها در بلا عدد، سبحان من زانها لا تهزي بالخطل. تحييك من شفة رقت محاسنها، لا طاقة لك في قول ولا جدل. رباه كم شاقني ورد على شفة، غدوت من بسمة كمدنف ثملي. الله خالقها والكل ناظرها، والعطر طلعتها والقتل في المقل. ترمي السهام بنظرات فتقتلنا، لكنما سهمها من شفة يصل. سحائب الغيث تهمي لو تخاطبنا، كجدول رائق الأمواج المنهمل. والله ما وصفوا، تالله ما بلغوا وصفا يلم بها، فالنقص فيه جلي. أستغفر الله كم تاهت مخيلتي، فما رأيت فمن يخشى من القبل. إني رأيت عيونا في صفا شفة، فهل رأيتم كذا في سالف الأزل؟ إني رأيت شفاها راح حاملها، يرمي على ناظري سهما من الغزل. وتستبيح قطالا في محرمها، وتستبيح جميل القول بالخجل. العطر أنفاسها قد مر من شفة، والهمس قول لها في قلب معتمل. هي الصبابات والأنسام ترسلها، هي العذابات إن قالت ولم تقلي. وثغرها دعوة في وجه فاتنة، إياك تلثمها ترميك بالعلل. بتحبوا أن نختم؟ آخر قصيدة؟ بعد وحدة؟ بسأل أستاذ علي شو حابب، إنه شو؟ أستاذ علي أنفاسا في صدري ولا بدك نحكي عن الشايب؟ أنفاسهم بصدري. لا، إذا سمعتي عن الشك حتعجبك. أحبك أن تكون حشا بصدري، أحبك أن تكون بقرب قبري. تكاد النفس من سقم تنادي حشاشة قلبها، والعين تدري. إذا تبكي فإن الحسن منكم، وإن سكتت فلا فرحا لثغري. سألت كتاب عاشقة فقالت متى يأتي الصباح بنور فجري. وأحدو راكبا في الحي نادى، فأحرق بالنداء دمي وعشري. فإن بانت سحائب من سماكم، سألت الله أن يكفيك شري. وساعة وصلكم في القلب حانت، وأن الوصل من شفتيك يسري. متى تأتي فيشرق فيك شمسي، وأترك حالتي كري وفري. وأحكي ساعة وأغض طرفا، وأفطر من بعيد صيام دهري. فإن قالوا بأنك من سحاب، سألت الله أن تهمي وتقري. سلامتكم فإن الريح يسري، زرفت الدمع حتى قيل سالت، وكانت دمعتي كتبي وشعري. سيسألني الإله عن الخطايا، فأهمل دمعتي وأطيل فكري. هل عبد بأنكم ذنوبي أحاسب فيكم في يوم حشري؟ فيا رحمن إني مستجير، فلن أهواهم ما عشت دهري. وهل يكوي السعير فؤاد صبا، فيزداد الهوى شج وسحري. وهل بالعتب غير جمار عشق تراوح بين أنفاسي وصدري. شكرا كثير لأصدقائكم، إن شاء الله يا رب يكون عجبكم.